مرحبا عمي، مرحبا. ايه اكيد. مرحبا. السلام عليكم عمي، كيف الحال؟ كيف صحتكم؟ شو اخباركم؟ السلام عليكم. يا هلا حياك. وصلتوا؟ الله على هالهوندا، الله يا سلام عليك. والله انها من احسن الدراجات. جروبنا طبعا جروبكم ترى في الدراجات. انا اقول لك هاي لها تاريخ، هذه نسوى قلب الدراجات في عمان. هذه لها تاريخ. كيف حالكم؟ الحمد لله طيبين. كيف اخباركم؟ الحمد لله بخير. وصلنا دائما. شو علوم الاخبار؟ الحمد لله، الله يبارك فيك. كل الامور طيبه. الامور طيبه. حياك. هن 3 و4. حتى دربي العين حبيت اوصلت اشتاق وفرايا حبط فرحة الغايب دخل بيت حتى دربي
ايه ايه تونا واصلين. مرحبا. مرحبا عمي، مرحبا. ايه اكيد. مرحبا. السلام عليك عمي، كيف الحال؟ كيف صحتكم؟ شو اخباركم؟ السلام عليكم، يا هلا يا هلا. حياك. وصلتوا؟ الله على هالهوندا، الله يا سلام عليك. والله انها من احسن الدراجات. جروبنا اخوان عن جروبكم ترى في الدراجات. انا اقول لك هاي لها تاريخ، هذه نسبة قلب الدراجات في عمان. هذه لها تاريخ. كيف حالكم؟ الحمد لله طيبين. كيف اخباركم؟ الحمد لله بخير. وصلنا شو دائما. علوم الاخبار؟ الحمد لله، الله يبارك فيك، كل الامور طيبه. الامور طيبه. حياك. ها هن 3 و4 ولا شيء غيرها؟ غرفتين عندكم؟ ايه ايه. حاط لكم انا 1 و2. ما في مشكله، خلاص زي ما دخلنا مكان ثاني نحن. لا فعليكم. تعالوا تفضلوا تفضلوا. يا الله يا كريم، بسم الله بسم الله، ما شاء الله ما شاء الله. اي هاي انا دخلت، نعم هاي دخلت، هذه دخلت هني. ها هذا رقم كم؟ هذه رقم 1. تفضل. هذا حق العم هني. هذا سويت بروحه ويا الصاله ماله. انا لما شفت فكرت عائله. يا الله عاد انت صابيت، هذه نحن. حطيت لي اللون الاخضر، عاد انا عشت اللون الاخضر. يا خلاص. الله يا الله، لا ما بشي طلعني من الغرفه الحين. تشريف طال عمرك. تسلم المكان تسلم مكانك طال تسلم عمرك. تسلم. وهاي الغرفه الثانيه. وانت اثنين يلا تفضل. جاري. لا ما بغرفتي هاي ما ادخل انا. محظور عليك. يا الله. قهوه ابو مايد؟ تبغى قهوه؟ تعال خاصب لك قهوه. وصلنا نزوة والحمد لله. سكننا في بيت الحارة، فكرنا بغوار الطوشة. أعتقد غوار الطوشة كان عنده مسلسل اسمه بيت الحارة. أبو مايد؟ غوار الطوشة عنده مسلسل اسمه بيت الحارة؟ لا. هذا من اللي داز. شو اسم بيت الحاره؟ اسمه بالضبط ايوه. باب الحاره. باب الحارة، هذا بيت الحارة. طلعنا الصبح من دبي على العين على عبري، لا تنسى السنينه. ومثل ما قال ابو مايد السنينة قبل بهلة نزوة. امور سهالات بسيطة جدا، طريق ممتاز وممتع وجميل. استمتاع تايم يلا نزوة تايم. ومايد هلا هذا اللي قال الشاعر أبكي على الأطلال، أبكي على الأطلال، أبكي على الأطلال، أبكي على الأطلال. يا سلام يا سلام. مرحب مرحب.
السلام عليكم. وعليكم كيف السلام. الحال؟ هذا المطعم شوف اللي يقصده هذا منزل. لا ما الجوله. لكن انا وديني اي مكان اقول لك دائما اسم. يا الله يا كريم. شلينا الماسك. سكة قديمة مثل ما تشوفون. ابو مايد راح يطلب القهوة. هل الناس تمر السواح ونحن الآن هنا الكاميرا نحاول نثبته وندردش شوي ويا ابو مايد الرفيق بعد المشوار هذا الطويل، لكن الحمد لله جو من اروع ما يكون. يلا سلام. سوق نزوة خذ تمشي ليلية ويا ابو مايد. الجو جميل, الجو جميل ومنعش، بس انا دائما بالماسك. السلام عليكم. الجاشع هذا البوابة هناك. هذا سوق مدينة الدبس أظن. ها ومايد هذا الدبس. دبس هذا هو دبس. يصير تمام. هلا شو يسوي؟
ايوه كيف. السلام عليكم. على كم هذا؟ وهذا كم كيلو هذا؟ كيلو بعد؟ أقل. أظنها. لا هيك. لا، كنت جلستي على شيء في دائرة طابع كريمي